خواتاتي العائله الحباب ديالنا، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ سمحوا لي تعطلت عليكم بزاف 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 وتوحشتكم بزاف بزاف بزاف. كانت عندي شي ظروف داكشي اللي جعلتني اللي ما صورتش لكم، ولكن اليوم جيتكم بوصفه جديده اللي طلبوها ليا بزاف ديال الناس في التعاليق، اللي هي وصفه ديال الشعر. وكنشكركم بزاف على التفاعل، وكنشكركم بزاف بزاف على ثقتكم فيا وعلى الكومونتيرات الزوينين، وان شاء الله نكون عند الحسن الظن ديالكم، وان شاء الله نلبي لكم جميع الطلبات. المهم اليوم الوصفه اللي جيت لكم بها وصفه ديال الشعر، اللي كيقولوا لي الشعر الناشف، الشعر اللي متضرر، الشعر اللي عنده بزاف ديال الاضرار. اليوم جيتكم بوصفه جديده. تشوفوا الزيوت هنايا، كتشوفوا العسل، كتشوفوا البنان، كتشوفوا واخا ما بغيناش نديروا الاشار دانون طبيعي. غنديروا اول حاجه غادي نخلطوا الزيوت كاملين. كاين هنايا الزيت ديال الحلبه، الزيت ديال اللوز اللي هي ديال الارغان، عندي الزيت ديال الجنجلان، وعندي الزيت ديال الصبار. هادو غنخلطهم هما الاولى اللي غنخلطهم، وغادي نخلطهم مزيان مزيان. غنخلطهم في زلافه وغنديرهم في الشعر ديالي، غنفزك بهم الشعر ديالي مزيان. من بعد غنشد فوطه غادي نديرها في الماء الطايب وغنديرها على الشعر ديالي باش يرجع داك السخونيه على داك الشعر ديال الزيوت. عاوتاني نحيدها واحد 10 دقائق اولا 15 دقيقه ديك الفوطه، نعاود ندير نفس الخلطه ديال الزيوت وغنعاود ندير عليها الفوطه. من بعد منين غنحيد ديك الفوطه اللي هي غندير واحد 15 دقيقه اولا 20 دقيقه، مور ما غنعاود دوك الزيوت غادي نجي غادي نخلط البنان، غنخلط العسل، وغنخلط دانون معاهم السوس، وغنزيد معاهم بيضه. انا غنجيب بيضه ونرجع معاكم. نتوما كما كتشوفوا معايا هي البيضه جبتها هنا. البنان معكتو باش ما نطولش عليكم، شديت البنان ها هو معكتو. بغيتو ديروه في مولينكس ديروه في مولينكس. هانتوما غتشوفوا معايا هنايا غنمعك يا رسول الله. كنشكركم على التفاعل ديالكم، ولا عجبكم الفيديو لا لايك وتابوناو، شاركوا بارطاجيو الفيديو مع الحباب ديالكم، خواتاتكم، صحاباتكم، جيرانكم، اللي تتبغيو اللي كتحبوا. نزيدو معاه معلقه ديال العسل، هي معلقه عامره. نقدروا نزيدو معاه على حساب الشعر. الا كان الشعر طويل ديروا 2 معالق. انا هنا راه 2 معالق بالحساب. وهاد الوصفات هادو اللي تندير معكم راه كما قلتها لكم، اللي بغى العسل يصور القريص النحل. هادشي غادي يجيني، غادي نمعكو نحولو هنايا في زليفه حتى هادشي ما يطيش ياك يا رسول الله، باش نخلطو كلشي ياك. راه ماشي كندير الاشهارات للزيوت، هي باش نقول لكم هادشي اللي كندير انايا، اللي كنستعمل انا بغيت نستعملو مع الحباب ديالنا والصحاب ديالنا وخواتاتنا وحباباتنا. نزيدو معاهم بيضه اللي هي البروتين، مزيانه للشعر واحد الدرجه ما كيصورش، حيت البروتين مزيان. الا كانت بيضه بلديه مرحبا ما كرهناش، ولكن البيضه عاديه عادي. غناخدو غتقولوا كيفاش دانون مسوس، غنزيدو معاهم دانون مسوس معلقه. هادشي راه ماشي اشهار خواتاتي، لكن هادشي راه حتى الدراري يمكن لهم يديروه، خوتنا حتى هما يمكن لهم يديروه الا بغاو يتهلاو في ريوسهم، راه ممكن.
نديرو معلقه ديال حتى 2 معالق، قلت لكم على حساب الشعر. ديروا 2 معالق ديال دانون صوص. واخا دايرين الزيوت باش الشعر نيتي زيتي تزيت ما شاء الله، باش هذا تنهضر على الشعر الناشف اللي متضرر بزاف بزاف. اما الشعر اللي تيدم ديروش الزيوت بزاف، ما تخلطوش الزيوت. كاين اللي كتجي معاه الزيت ديال الارغان بعدا كترطب الشعر، هذه خذوها مني. كاين اللي عنده الصبار، كاين اللي عنده الصبار. انا عندي زيت الصبار حيت ما عنديش الصبار من طبيعه الحال، ما عنديش. غادي يمكن لي نستعمل هنايا، يمكن لي ما غنديرش انا الرشات، غادي نحلها ما يمكنش ليا. غادي ندير جهد معلقه صغيره، ماشي معلقه كبيره، معلقه صغيره. نشوف غندير زيت الصبار، سمحوا لي غناخذ كليله كنت حاطه حدايا قبيله. غندير زيت الصبار. تقدر عندك زيت الكوك ديري زيت الكوك، عندك زيت الزنجلان ديري زيت الزنجلان. انا غنزيد معاه حيت الشعر عندي ناشف شويه فهمتيني متضرر، غنزيد معاه هنايا فيلي بقى يرش. غادي نحل باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف، حتى نحس براسي كنطول عليكم الفيديو، سمحوا لي. نزيدو زيت ديال هنايا ديال الزنجلان. زيت الحلبه راه كتمنع التساقط ديال الشعر باش تكون في بالكم. زيت الزنجلان مزيانه. انا غندير جميع هاد الزيوت انا حيت الشعر عندي شويه ناشف، غنديرهم بربعه بيهم. وهادو خواتاتي راه كيتباعوا، ماشي ما كيتباعوش. دابا نصاوب لكم الوصفه ديالهم، كيفاش يمكن لك تصوب الزيت. وهذا الانسان كاين اللي ماشي في المستطاع ديالو مسكين، اللي غادي يشري ليه ماسك اولا غيشري الزيوت اولا الله يحسن العوان. كاين اللي مسكين ما عندوش كيبغي يكون الجمال ديالو طبيعي اولا الشعر ديالو طبيعي. كاين اللي مسكين ما عندوش كيفاش يدير البروتين. هذا راه بروتين، هاد الوصفه هادي راه بروتين للشعر. غادي نزيدو معاها اخر شيء الزيت ديال الحلبه. هانتوما ما فياش اللي بقى يحلو هذا. انا ملي كيبقاو لي هاد الخريطمات بصح بكل صراحه كندهنهم في وجهي، كندهنهم في يديا، هادشي كامل اخواتاتي. ها حنا كما كتشوفوا، هانتوما كما كتشوفوا ها هو. غادي نطربوه مزيان. مورا قلت لكم ما ديروا حمام ديال الزيت في الشعر. هادشي كامل غنطربوه مزيان. انا نطربو ونرجع معكم باش تشوفوا كيفاش غادي يولي. في الاخر نطربو في الميكسر وهنا نرجع معكم خواتاتي. هنا رجعت معكم، شوفوا كي ولات. ها نتوما شتي دابا هذا منين غديروه ديروه في الزغبه هكا، غتمعكوا الزغبه هكا، غدلكوا الزغبه من الجدر هكا. ملي كديروه ما عنديش شي موديليست اللي غنوريكم، ما يمكنش حتى شعري نوريه. المهم غديروه هكا، غديروه بحال الشكل ديال البروتين ومشطه رقيقه. كتقلبوا المشطه كتبقاو تمعكوا، ديروه هكا زغبه بزغبه فتله بفتله، كتبقاو تمعكوه هكا حتى الشعر كامل. ملي كديروه في الشعر كامل كديروا عليه ديك الفوطه السخونه، كما تسمعوا معايا خواتي عندك وتبعوا طابا غير طاب. راه بروتين، راه هذا بحال داك الشكل ديال البروتين اللي كنمشيو نديروه غالي في المحلات. راه الله يحسن العوان لاي واحد. انا كندير لكم وصفات طبيعيه اللي هي في متناول الجميع، متناول المساكن اللي ما عندناش باش يمكن ما عندناش الامكانيات باش نمشيو نديرو داكشي اللي هو غالي. وكتحنا اي مراه مسكينه، اي بنت كتبغي تكون حله جميله، المراه بصفه عامه، لا بنت سوا بنت سوا مراه. المهم هذا ملي كنديروا ديك الفوطه عاوتاني كنديروها بداك المطايب سخونه، كنعاود نحطوها على الراس، كنخليوه مده ديال ساعه حتى لساعتين،
ملي كتغسلوه بشامبوان اللي هو كتستعملوه عادي، من بعد ردوا عليه كيفاش كيكون الشعر ملي كينشف، كيرجع غزال غزال غزال. ونتمنى من الله يعجبكم هادشي الوصفه اللي دازت معاكم، وما تنساوش عافاك لي لايك لي لايك لي لايك لي لايك لي لايك، وتبارطاجيو مع الحباب ديالكم، وتابوناو، وشي كومونتير اللي هو زوين ان شاء الله. من تجربوا هاد الوصفات تعطيوني الراي ديالكم، كنشكركم. وان شاء الله نتمنى من الله ما نخيبش الثقه ديالكم اللي درتو فيا، ونكون عند حسن الظن ديالكم. وان شاء الله ملتقى في فيديو اخر، وشكرا بزاف على التفاعل ديالكم، تنشكركم بزاف. مع السلامه، الفيديو قادم ان شاء الله.